السلام عليكم البنات، واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وتلقاكم هاد لا فيديو في احسن الاحوال. هاني وليت لكم بفيديو جديده ووصفه طبيعيه جديده. الوصفه تاع اليوم من نصيب البنات اللي عندهم البشره الدهنيه واللي يعانيوا من الحبوب والبثور وحب شباب، وتاني اللي عندهم المسام الواسعه والرؤوس السوداء. هاد الصابونه راح تخلصهم من هذيك الافرازات الزائده اللي تؤدي لظهور جميع مشاكل البشره الدهنيه، منها حب شباب، الحبوب والبثور وهذوك الحفر اللي يخليوهم حب شباب. هاد الصابونه اباز دو سوفر، هاد صابونه الكبريت هايل للبشرة الدهنية لعلاج مشاكل تاعها. بصح أصحاب البشرة الجافة وأصحاب البشرة الحساسة ما ننصحكمش نهائيا تقربوا لهاد الصابونة. هنا الصابون تاعي مازال ما نشوفش 100%، برك حبيت برك باش نكمل لكم الفيديو ونحطوه. نتوما لازم تخليوه الشهر كامل باش تستعملوه، باسكو راح نستعملوه واحد المكون كيميائي اللي هو هيدروكسيد الصوديوم. ما لازمش نستعملوه وهو هكا جديد، لازم نخليوه على الاقل 30 يوم ولا 40 يوم باش تولي هاد الصابونه يعني واجده للاستعمال. للامانه برك باش نوريكم بليك راح هاد الصابونه راهي ترغون بيان، راح نجرب لكم هكا لي غون بهذاك الماء باش تعرفوا بلي ما درت حتى يعني مكون يدير الرغوه. هاوليك راكم شفتوا ما كاين ني رغوه ني غيان دو. درك كي نحط هذاك الصابون وقلت لكم مازال جديد، كل ما تخليه راهي يولي خير من هكا. دونك شوفوا كيفاش راهي رغون بيان، غير بالزيت، ما استعملت حتى حاجه واحده اخرى، الزيت ومكونات بساط هكا. دوك تشوفوا باللي للامانه فقط يعني للمصداقيه تقدري توجديه بمكونات بساط راح نقول لك عليهم وطريقه، وتقدري تبدلي تديري اي صابونه انت حبيتيها. اذا يعني شفت تفاعل على هذا الفيديو راح ندير لكم صابونات واحد اخرين بمكونات واحد اخرين للتبييض للتفتيح. اذا حبيتوا بهذه الطريقه بهيدروكسيد الصوديوم ولا الصودا الكاويه كما معروفه في البلدان العربيه، واذا حبيتوا بصابونه الجليسيرين تاني كما درت لكم من قبل فيديو، راح ندير لكم برك قولوا لي في التعليقات واش حبيتوا، انا باذن الله راح نلبي الطلب تاعكم. شوفوا كيفاش الرغوه هايله، ما عندك ما تزيدي منها. دونك اذا كنتي مهتمه بهذا الفيديو بقاي معايا راح نقول لك على كل التفاصيل. واذا كنتي اول مره تزوري هاد لاشين ما تنسيش ديري لي اشتراك وتحطي لي جيم وتعليق شباب على هاد لا فيديو. اذا الكيل تقدري تكيلي بكوب هادوك اللي يرفدوا 220 مليلتر 220 مليلتر، ولا تقدري تكيلي بهذا اللي نكيلو به السوائل. دونك تدي 5 سنتيلتر 5.5 سنتيلتر تاع الماء من الروبيني، ولا 55 مليلتر داكور. 55 مليلتر هادي تاع الماء لكل 220 مليلتر تاع الزيت، يعني ربع الكمية تاع الزيت داكور. تفاهمنا؟ تكيليهم تديريهم هكا تنحيهم على جهه. كيلت هادوك قلت لكم 5.5 مليلتر تاع الماء لكل 22 220 مليلتر تاع الزيت. انا استعملت زيت الزيتون داكور البنات. والا تكيلي كوب تاع الزيت بربع كوب تاع الماء، هكا سهله مهله. كوب تاع الزيت بربع هذاك الكوب تاع الماء. هكا هنا درت 220 مليلتر، هنا بالسنتيلتر عطالي 22 سنتيلتر. هذا قيس كوب، نديرو على جنب هكا ونوجد كاع المقادير باش نقول لكم واش هما. هنا درت الماء ونسحقو ثاني مغرف صغيرة تاع السكر باش تزيد الرغوة في هذاك الصابون، وثاني 4 مغرف صغيران تاع الملح باش يولي صلب هذاك الصابون تاعي. ونسحق المكون اللي قلت لكم هو محبوب البشرة الدهنية، هو الكبريت الأصفر. تشريوه هكا مطحون من عند العطار، يعني رخيص، تشرو 200 دينار تشريو كمية أكتر من هذه دو فوا هكا ولا 3 فوا هكا. رخيص وهايل للبشرة الدهنية. راح نديرو به وصفات من غير هذا الصابون داكوغ. هذا الكبريت الاصفر، ولا كاين يتباع تاني حجرات هكا انت تطحنيهم، بصح من الافضل تشريه هكا مطحون. ونسحقوا 2 مغارف كبار تاع زيت جوز الهند. زيت جوز الهند يعني يزيد في الترطيب، وثاني يزيد في الرغوه في الصابون، يعني يزيد يميليوري لا كاليتي تاع الصابون تاعك.
2 مغارف برك تاع زيت جوز الهند. نتيا اذا حبيتي توجدي كميه كبر ضاعفي المكونات، بصح تدوبليهم، زعما تضاعفي زيت الزيتون، تضاعفي حتى الكبريت، تضاعفي حتى زيت جوز الهند والماء والصودا تاني. هذا هو هيدروكسيد الصوديوم، يتباع هكا حبيبات صغار هكا. بصح هيدروكسيد الصوديوم البنات ما تلعبوش به، باسكو راه مكون يعني نوعا ما التفاعل تاعو يكون يشكل خطر. نقول لكم كيفاش. كي يكون هكا ما فيهش حتى دونجي، وكي يعني يتصبن تديريه في الزيت تاني ما فيه حتى دونجي، بصح كي تديري عليه الماء في هذاك المومون كاين شويه خطر. لازم تستعملوا دي غون، لازم تستعملوا لي غون باش اذا يعني طاح على يدكم ولا ما يحرقكمش. قلت لكم كي يدير هذاك التفاعل مع الماء هذاك هو الخطر. وثاني ديروا اون بافيت، باسكو يدير بخار، هذاك البخار يقدر يسبب لكم اضرار في الرئه. يعني اذا خديتوا الاحتياطات ما فيه حتى خطر، ماشي زعما مكون اللي تخافوا منه لهذه الدرجه، بصح الحيطه والحذر برك. باسكو كي تديروا عليه الماء راه يتفور، وهذاك الفوران يشكل يعني خطر على الرئه وعلى العينين. وتفادوا تديروه في بلاصه فيها دراري يرحم والديكم، وديروه في بلاصه مفتوحه يعني ايغي. دونك تستعملوا هكا مواعن تاع البلاستيك، ما تستعملوش تاع النيلون. ولا نديو 2 مغارف كبار نتاع هيدروكسيد الصوديوم للمكونات اللي عطيت لكم في الاول. هادو 2 مغارف كبار تاع هيدروكسيد الصوديوم لكل 220 مليلتر تاع الزيت و55 مليلتر تاع الماء. داكور، هاهم لك البنات. دونك كي تخلطوا قبل هذاك السكر والملح في هذاك الماء، من بعد تخلطوه في هذاك، تديروه فوق هذاك هيدروكسيد الصوديوم. انا راح نروح نديرو في الطاقه ولا في البالكون، باسكو ما نقدرش نديرو هنا هذا البلاصه يعني ما كاينش لهوه هنايا. من بعد كي نخلط السكر والملح في هذاك الماء، نخلطو حتى يذوب هذاك السكر والملح، من بعد نكبهم فوق هذاك الهيدروكسيد تاع الصوديوم، ونبقى نخلط حتى يذوب هذاك الهيدروكسيد الصوديوم. راح يتفاعل ويدير حراره، يسخن بالك يمسكم في يدكم راه يسخن. كي يسخن ويذوب هذاك نخليه برا في الطاقه ولا في البالكون حتى يبرد، من بعد نولي باش نكمل لكم. هنا ذوبت هذيك زيت جوز الهند 2 مغارف كبار، راح نزيدهم فوق هذاك زيت الزيتون. من بعد كي برد هذاك هيدروكسيد الصوديوم والماء، شوفوا كيفاش ولا، نزيد عليه هذاك زيت الزيتون نكبوه ونحرك حتى يبدا يثقل لي هذاك الخليط شويه. درك نزيد مغرف تاع الكبريت، هذاك الكبريت الاصفر المطحون. البنات لازم تغربلوه كي تديروه هكا فوق هذاك الزيت. انا غربلته من قبل، وكي جيت نزيدو فوق هذاك الزيت لقيته ديجا تكور، شكل هذوك الحبيبات. وانا نتبع فيه باش يذوبوا هذوك الحبيبات، بطيت عليه ما صبيتوش في هذوك ليمول. دونك نتوما زعما ما تغربلوهش من قبل وتخليوه تكونوا تاكلين عليه تلقاوه هكاك مزربع. لا لا، لازم كي تزيدوه فوق هذاك الزيت اللي تغربلوه. دونك انا شفت هكا بعض التكتلات، قلت انا نحركهم حتى يذوبوا، يا لقيت هذاك الصابون بدا يتجمد لي. نتوما لا ما ديروش هاد الغلطه. وجدوا لي مول تاعكم، عقموهم هكا شويه، رشوهم شويه بالالكول وحركوا حتى تشوفوا هذاك الصابون بدا يتقال. انا قلت لكم كنت نتبع في هذوك التكتلات كما قال الاخر، واثقه من نفسيها، نحرك ونتبعهم حتى نحلهم، ولقيت هذاك الصابون بدا يتجمد. من بعد يعني تداركت الوضع، بصح خطأ يعني يبقى خطأ. نتوما غير تشوفوه بدا يثقل زيدوه، ديروه في ليمول تاعكم. تستعملوا هكا ليمول تاع السيليكون، ولا ما عندكمش ليمول تاع السيليكون تدو هذوك لي بواط تاع كونديا ولا تديروه فيها، من بعد تقطعوه بعد كي تشوفوه بدا ينشف شويه تقطعوه، بس ما تخليوهش حتى ينشف كومبليتمون، سينو راح يولي لكم صلب بزاف جامد ما تقدروش تقطعوه.
يوم هكا تخليوه الليل كامل ولا النهار كامل، من بعد تقطعوه. هنا هداني ربي، قلت يا طفلة روحي كبيه قبل ما يجمد لك في هذاك في هذيك البسينة. هيا هداني ربي، ها هو اخيرا درتو في هذوك ليمول. الكواليس ما عندكم ما ديروا بهم، باسكو درت زبالة واحده اخرى، درت كارثه واحده اخرى اكثر من هذيك، خبيتها شويه. الكواليس لهذا الشيء مليح المونتاج، نوريوكم غير الحاجه المسقمه، جيت نسقمو هكا شويه يعني. هذا اول صابون نديرو بهذا الهيدروكسيد الصوديوم. دونك اذا شفتوا حاجه ما عجبتكمش يعني غمضوا عينيكم. يعني موالفين يديروه يماتنا وجداتنا بالزيت، بصح ما يديروش تاع الكبريت، ولا يديروه هذاك الصابون القديم وخلاص اللي موالفين نشوفوه عند جداتنا. دونك نخليوه هكا كي نديروه في ليمول، نخليوه حتى نشوفو يعني بدا نشف باش نحيوه من هادوك ليمول. صادي ما نقدرش نقول لكم شحال يشد لكم، باسكو حسب الرطوبه، على حسب الحراره تاع البلاصه اللي راكي فيها. ما نقدرش نقول لك انتي مسي هكا كي تشوفيه بدا حكم روحو تنحيه من ليمول، بصح ما يكونش واجد تمتمه. داكوغ البنات، اللي شافت الفيديو لهذا اللقطه نقول لك ديري لي اشتراك اذا ما اشتركتيش، راح تستفادي معنا بزاف، وديري لنا اعجاب وكتبي لنا شي تعليق شباب، وقولوا لي من وين تشوفوا لا فيديو تاعي، هذا الشيء راح يفرحني. البنات هكا نخليه ينشف، من بعد نولي نقول لكم كيفاش نديروا. هنا بعد ما جازوا عليه اكثر من 12 ساعه شفتوا بلي راهو يبس يعني، نحيته من هذوك ليمول، لقيته الله الله صابون وعليه الكلام. مازال راح نخليه كما قلت لكم برك باش نكمل لكم لا فيديو ونحطها راني نحيته، بصح نخليه هكا 40 يوم ولا 30 يوم على الاقل، الشهر باش يولي جاهز للاستعمال. داكوغ البنات، ما تزربوش عليه، سينو يعني عنده مكون كيميائي، هذا ماشي طبيعي 100%. كاين فيه هذاك هيدروكسيد الصوديوم، دونك ما نقدروش نستعملوه مباشره، ماشي كيما اللي نوجدوه بصابون الجليسيرين. انا حتى كي جربته بالقفازات، باسكو مازالوا يعني ماشي واجد. نحيته من هذوك ليمول وراح نجربه معاكم تشوفوا كيفاش يرغون. نخليه كي نديرو باش ينشف هذوك الشهر، نخليه فوق ان بابيي نستفو هكا، من بعد كي تكملي معاه تغلفيه بالسيلوفان وتجبدي برك. شوفوا كيفاش مازال ما نشفش، تجبدوا برك بالحبه، يعني صابونه واحده تشدكم شحاله. راه باسكو راهو ناشف بزاف، ماشي هذاك صابون اللي يدوب لك. هنا البنات جربت شويه هذوك القفازات باش نقول لكم بلي ما درتش حتى يعني صابون من قبل للامانه، ونرغون شويه هذاك الصابون باش نوريكم الرغوه تاعو شحال مليحه. طريقه الاستعمال لعلاج البشره الدهنيه، لعلاج حب شباب الحبوب والبثور والمسام الواسعه واسمه والرؤوس السوداء. تغسلي به البشره تاعك 2 إلى 3 خطرات في الاسبوع فقط. تديري هكا شويه رغوه وتمشيها فوق البشره تاعك في الوجه تاعك، من بعد تشللي. والترطيب من موراها امر ضروري جدا، ترطبي من مورا استعمال هذا الصابون تاع الكبريت. قلت لك تديريه مع الاول، ابداي مره واحده في الاسبوع، اذا ما دار لك حتى حساسيه واللي ديريه 2 خطرات في الاسبوع وكملي هكاك حتى يختفي لك حب الشباب تاعك، واللي المره واحده في الاسبوع برك، ما تغسليش به كل يوم وجهك، وتاني بالك تغسلي به وما ترطبيش من موراها. هكا نكون وصلنا لافان تاع لا فيديو تاع اليوم البنات، نتمنى تكون عجباتكم، نتمنى تجربوها اذا كانت البشره تاعكم دهنيه، واذا كان عندكم حبوب ولا بثور ولا حب شباب ولا المسام الواسعه وحتى الرؤوس السوداء. تجربوا هذا الصابونه، راهي سهله ويعني نتيجه هايله. هكا نكون وصلنا لافين تاع لا فيديو. نقول لكم اذا مازال ما اشتركتوش في القناه نتمنى تدعموني بالاشتراك تاعكم، هذا يعني لي بزاف، وتديروا لي اعجاب وتعليق شباب كيما نتوما. نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه، سلام.